وسهلا بكم مشاهدينا وين ما كنتوا تتابعوا فينا، هذه هي Télé Achat تونس. رجعنا مع ال catégorie bagages، la marque Gemus، la fameuse Gemus جايين تحضر معنا من جديد. المرة هذه مش في les valises وفي الحاجات هذوك، حاجة صغار normalement كان يشوفوها اكيد، وحتى اللي يحبوا les randonnées ومغرومين بال هكا يعملوا les séjours، ما يحبوش رواحهم ثقلين برشا. وكما قلت زاده اللي يقرا في lycée، في ال collège وفي المدرسه، pourquoi pas، خاطر تو فما برشا fournitures زاده scolaires باش يتبعونا، على خاطر محضرين لكم des sacs à dos مزيانين برشا منوعين، كل واحد معناتها selon الحاجة اللي يحب عليها. خليني نرحب tout d'abord زميلتي جيهان، اهلا وسهلا بك. شنو احوالك؟ عسلامة رحاب، ça va ça va. انا généralement قبل كي كنت صغيره، كيف ترجع هكايا rentrée scolaire نبدا mal à l'aise وكل شيء، يقولوا لي هاي باش نشريو الكرتابه وكل، نفرح على خاطر quand même حاجة جديدة وكل. به، اعطيني les prix اللي هما معناتها كالعادة spécialement Télé Achat تونسنا، وكيفاش نجموا يتحصلوا على الحاجات المزيانين. باهي، les prix نقدموا لكم اليوم deux modèles de la marque Gemus. كما عرفتها رحاب، la marque Gemus ماركة تونسية كانت حضرت معنا ب des produits قدمناهم لكم، عملوا معنا succès، هذاك علاش احنا ما نحبوش نبدلوها. donc وين ما تعمل حاجة جديدة والا طلع collection جديدة احنا نحبوا نكونوا السباقين. هذاك علاش توا في les sacs à dos نتاع الصغيرات، خليني نقول هي صغيرات وكبيرات زاد، فما زاد اولاد كبار يحبوا يهزوا les sacs à dos، que ce soit في القرايه، في الخدمه، حاجة pratique باش تكتشفوها معنا في الفقرة هذه. نقدموها لكم بزوز اسوام. عندنا modèle Gemus Light اللي هو الموديل اللي هو الموديل اللي قدام رحاب، سومه 75 دينار، وال Gemus Bagage هذيا سومها 65 دينار. في Télé Achat تونسنا تكلمونا على 71 84 74 05. ال site internet ديما نعاود نفكر به اللي هو smarttv-shopping.com. اذا كان عجبتكم اي حاجة راهو تنجموا تعديو منه commande. sinon ال page Facebook نتاعنا Télé Achat تونسنا، في message privé الاسم واللقب و numéro téléphone. به، يزينا من الحكاية هذوما، خلينا نقدموا شوية le produit. قلنا حاضرين معنا deux modèles، Gemus Light و Gemus Bagage. باش تبدا رحاب تحكينا على ال sac à dos اللي قدامها. ça Gemus Light هكا indiqué على الكرتابه déjà. علاش هذيا light؟ هذيا فيها لهنا شوفوا الظهر نتاعها فيها شوية هكا حاجات spécifiques شويه. فما لهنا في ال dos les deux هذوما plaques كل هما جيهين matelassées. matelassées و rembourrées، donc تحط على ظهرك même معبيه، surtout العباد اللي عندهم مشاكل في ظهرهم ولا ظهرهم يوجعهم معناتها كيف يعبيوا ولا les sacs à dos نتاعهم، donc comme si معناتها elle va masser le dos، على خاطر كل ما تثقال كل ما دز الظهر بال mousse، donc تعطيكم sensation باهيه معناتها مش باش ولا confortable. اي confortable باهيه. وزيد les manches نتاعها هذوما هاكم تشوفوا عراض مرتاحين برشا على الكتف. احنا déjà جربناها وبرشا جربناها. كما قال جيهان كل واحد كيفاش يحب، انتم تشوفوا في les deux modèles قدامكم. فما زاد هذوما على جنب اللي يحبوا صغار يحطوا ساعات اللمجه نتاعهم ولا les bonbons ولا اللي يحبوا عليه. sinon من الداخل alors là واسعة برشا برشا، انا déjà حاطه فيها برشا حاجات تو باش نوريكم. فيها siège tablette déjà، ها باش نوريهولكم. ça tout d'abord تلقاو فيها معاها trousseau مزيان برشا، نعرفوا صغار يحبوا ديما les trousseaux، ستيلوات جدد جيهان ainsi de suite، donc يرفع بالكدا بالكدا. déjà هكا معبي، اموره واضحه، حتى المسطره موجودة déjà، d'accord. donc يرفع بكدا بكدا. les fermetures éclair كلهم عندها solides على الاخر و souples، glissantes، super glissantes. ال matière كما عودتنا Gemus، معناتها لا تخافوا من تتجرح ولا حتى كان تتمسخ تتمسح هكا facilement. la marque toujours indiquée، la marque tunisienne معروفة برشا في تونس، توا ولات حتى جيان تصدر البرا وحاجه extraordinaire. donc هذايا هاكم تشوفوا في ال valise، pardon، في sac à dos، خاطر استانست Gemus كان في les valises، اليوم حاجة جديدة معبيه كيفاش تظهر مزيانه برشا. جيهان، شنو الحاجة اللي عجبتك؟ sinon انا tout d'abord نحب نحكي شوية على ال marque Gemus، قداش تتميز بال qualité، معناها كيف تاخذ حاجة de la marque Gemus، que ce soit les sacs à dos نتاعنا، اذا كان باش تاخذوهم باش تكتشفوا قداش ال sac à dos نتاعنا قوية متينه، ترتاح ظهر que ce soit صغير والا الكبير، وفي نفس الوقت pratique، design كيما قاعدين تراو فيها، design ياسر حلو، tendance، très pratique. احنا مشكلتنا النساء surtout اللي عندهم صغيرات يقراو، مشكلتهم ديما. في العام ثلاثة أربع sac à dos ات، وأنا في الحكاية هذه juste فما anecdote. أي، فما طفل صغير نحب نوجه له تحيه، وسيم، ديما كراتبه مقطعه على طول العام، امه مسكينه ديما تشري له في les sacs à dos. les sacs à dos ديما عندهم مشكلة من هنا في les coins تاعهم، كيما قاعدين تراو ديما يتقطعوا، يلعبوا ولا حاجه، يطيش ال sac، تك في من هنا تلقاها تهريت ومشيت تقطعت. وشو نقول يا ربي، بالكتبات وبالكرارس وكل شيء يعبيوا لهم les sacs à dos نتاعهم في القرايه، donc ما عادش تستحمل والظهر نتاع الصغير ما عادش يستحمل. ال marque جوموس بشنو تتميز؟ تتميز بالاكسسوار هذه اللي نلقاوها، juste نوري لكم اكسسوار باهي يحافظ لنا ديما باش ال sac à dos نتاعنا ما juste نوري لكم، قلبت على الدنيا. donc شوفوا قداش ترفع ساق قبل كل شيء. فيها les classeurs وكل شيء. شوفوا قداش انا قبل جيهان في ال faculté، bon في l'institut نتاعي، ما خرجتش faculté، خرجت في l'institut، معناتها ديما نهز كرتابه معايا، ما نهزش حتى ما خاطر برشا معناتها des documents، وراق وال PC والكل، donc de préférence واحد يبدا حتى في مترو ولا هكا دبشو bagage فوق منه اموره. باهي ريحان، باش نوري juste l'accessoire هذا كي قاعدين تراو فيه، donc هذايا ياسر كيما sorte نتاع حاجة plastifiée. اي، وقويه برشا برشا، ياسر intime، تعمل séparation ما بينات ال tissu. ال tissu voilà، والداخليني نتاع ال sac à dos ما تتقطعش، تهناو معني صغيركم حتى لو كان خرج ال PC. هذايا باش نوري لكم الحاجة ال plus اللي في ال sac à dos هذايا، اللي هي فيها ال siège نتاع ال PC. donc انت تستعمل ال sac à dos، que ce soit تحب تحط فيها كتبات والا ما نعرفش عليك شنو تحب تحط، sinon نجم تحط فيها ال PC نتاعك يهزو مسكر. فما ال dos نتاعها matelassé، اللي حتى لو كان تهز ال PC نتاعكم، شنو نوريو لكم، مش راني كيفاش نهز ال sac à dos ولا شوفوا محليها ومزيانها، محليها ال sac à dos. quand même جينا حلوه. وما حسيتش بالثقل نتاع ال PC بالحق، على خاطر الظهر نتاعها matelassé. جيهان، sinon به الموديل نتاع اللي كانت جيهان تقدم فيه سمو 65 دينار. انا الموديل اللي نقدم فيه اللي plus détaillé، معناتها حتى esthétiquement مزيان برشا، سمو 75 دينار. donc جيموس light وجيموس normal. تكلمونا على 71 84 74 05، smarttv-shopping.com، ولا ال page نتاعنا Télé Achat تونسنا على الفيسبوك. جيهان، تو نعرفوا برشا عباد يتعرضوا للمشكلة نتاع سرقه ال PC وسرقة ال tablette. Donc باش تمشي في الشارع ويبدا فما برشا عباد، surtout في les gares وفي les stations الكل، تبدا هذا sac نتاع ال PC نتاعك ولا حاجه، ديما تبدا خايفه. donc علاش ليه ما تاخذش sac à dos فيها ال siège نتاع ال PC وفيها ال siège نتاع التابليت؟ هاو ال siège نتاع التابليت كان تشوفوا فيها، voilà. Donc ال tablette نجمو نحطها facilement، حتى PC راهو ينجم يرفع. sinon كيما قلت، حاجة معناتها واحد يبدا il se déplace مطمن على دبشو، على قرايته، على les ساعات ال sac نتاع ال PC نحطوا فيه les documents نتاعنا، كي تتسرق على لا قدر كل شيء معناتها يضيع معاه. donc هذه محصنة اكثر، ديما ورا ظهرك. كيما قلت جيهان، les détails نتاع من هنا معناتها مخيطه خياط، حتى كان تجبدها معناتها هكايا ماهيش باش تتقطع بكل. تنجم تشدها لهنا. فما معناتها différents styles نتاع portage، عندنا هذيا، عندنا من هوني. Sinon معناتها تنجم حتى بيد واحده، حتى فما اللي يحط ال sac على كتف واحده، معناتها ياسر confortable. Sinon هذوما ياسر عجبوني، ال matelassé معناتها وياسر هكايا rembourré، de telle manière قد ما sac à dos تبدا معبيه امورك هانيه. Sinon تحط les classeurs نتاعك، تحط، تنجم حتى قداش تهز بالحق. تتذكر جيهان قبل كي نمشيو lycée وعندنا par exemple séance نتاع sport، نبداو نحط في الباش sport و les espadrilles و les baskets. والكتبات والكراس. والكتبات. Donc هذا الحل المثالي للعباد، surtout اللي يعملوا ال bac sport والفازات هذوك. Rien à dire، la marque جوموس ماركة تونسية معروفة برشا في ال catégorie bagage، معناتها انا ما نخير عليها حتى شيء. جربتها في الفاليز، علاش ما تجربوهاش زاده في les sacs à dos بالنسبة للصغيرات ولا العباد مغرومين ب les randonnées، كبار صغار؟ حتى احنا جيهان ساعات نحطوا sac à dos ورا ظهرنا كي يبدا عندنا برشا قديات، معناتها حاجة facile، pratique. واكثر حاجة تعجبني في جيموس اللي تاخذ حاجة تدوم معك à vie، معناتها ما فماش كلام. باهي، donc رحاب، la marque جيموس تقدم في الموديل جيموس light تقدم 3 couleurs، la couleur noire، rouge et marron. في الجيموس bagage اللي قدامي انا، اللي يحب الموديل هذايا. Plus simple، معناها اللي يحبوا يستعملوها sac à dos تبدا simple شويه. Donc عندنا la couleur bleue، عندنا ال gris، وعندنا la couleur هذيا noir اللي نعرف انا الاكثرية تاع عباد، برشا عباد addicted لل noir. Donc voilà، قدموه لكم في les couleurs هذوما، كل واحد شنو يحب. نعاود نذكر في الاسوام: Gemus Bagage اللي قدامي انا سومها 65 دينار، وال Gemus Light اللي قدام رحاب سومها 75 دينار. باش تتحصلوا عليها، ال 71 84 74 05 هو التليفون تكلمونا عليه. Donc رحاب. جيهان، ما ننساوش les trousseaux اللي تلقاوهم généralement نمشيو لل librairie ولا حاجه، نشريو sac à dos ونشريو trousseau وحده. هذه تلقاها مع trousseau نتاعها، كل وحده والموديل نتاع trousseau. اذا كان تبعوني بالكاميرا، فما في ال noir ال modèle هذايا، فما مع ال marron. تلقاو trousseau، شوف قداش يرفع، معناتها حتحط فيه من الستيلو نتاعك الكل، وحتى كان تحب عندها كان les tickets نتاع القراية والكل. Sinon شنو اخر نحب نذكر؟ هذه شوفوا فيها ال fermeture هذه، donc تنجم تحط فيها ال goûter نتاع صغيرك ولا اي حاجة هكايا، معناتها vite fait من الفوق مفاتح حاجه. هذه ترفع بالكدا بالكدا، اغزر ايدي ونتوصل، معناتها تنجم حتى هذه تحط فيه carrément، donc ترفع. Sinon alors là لنا espace vaste على الاخر، تنجم كيما قلت PC، دبش، حوايج sport، كان حتى même تحب تمشي salle de sport تترينا، تحط دبشك الكل مع شامبون كل شيء. معناتها حاجة خفيفه. Pratique، مزيانه، esthétiquement ياسر حلوه. انا عجبتني هذيك علاش حبيت نقدمها. Normalement باش ناخذ هذه خاطر مزيانه، حتى ال façon l'orangé مع الروج حاجة tendance ومزيانه، à ne pas rater. اذا كنت حاب تتحصل عليها، تكلمنا على 71 84 74 05، smarttv-shopping.com ولا ال page نتاعنا على الفيسبوك Télé Achat تونسنا. به جي، نحب نذكر حاجه، بالكشي العباد حتى يقول لك خسارة عجبتني ما عنديش فلوس باش نحكي معاهم ونقول لهم شنو عجبني. Juste كلمنا، معناتها petit coup d'appel: allô، راني عجبتني حاجه. احنا نعاونوا نتصلوا بكم باش تتحصلوا على الحاجة هذيا، paiement à la livraison، توصل لكم الحكاية الحاجات هذوما حتى الباب دار. اذا كان حتى تسكنوا في اخر نقطة في الجمهوريه، احنا على ذمتكم bien sûr. Donc نقدموا لكم مشاهدينا de la marque Gemus، العودة المدرسية على الابواب. علاش ما تاخذوش des sacs à dos يدوموا لكم عام كامل ولا حتى اكثر من عام وعامين وثلاثه؟ حاجة de qualité، la marque Gemus، la marque tunisienne تتميز بال qualité. هذاك علاش احنا ديما نحبوا في Télé Achat تونسنا ديما نقدموا حاجة اللي بالحق يعني واحد كيف ياخذها يقول يعطيهم الصحه، والله حاجة vraiment دامت لي بالكدا، حاجة de qualité. احنا ديما نقعدوا نفركسوا على des produits vraiment ينفعوا، خاطر نعرفوا احنا ديما كل rentrée scolaire les parents ديما يبداو يتهتكوا بالشراء، وفي الاخر شهر شهرين تلقى ça y est تلوح الدنيا الكل. Oui، surtout كان فما les sacs à dos سواقي لهم صحيين الكتافات الصغار، surtout نعرفوا تو فما برشا كتب وكرارس وكل. Donc خذوا حاجة صحيه. ماهيش والله انا par rapport les prix البرا معناتها مانيش نشوف في فرق كبير، خاطر هذوك هما الاسوام ومعاها trousseau، ومعناتها elle est confortable، وحتى معناتها ال manière كيفاش مصنوعين les manches نتاعها façon orthopédique، معناتها باهيه صحيه. انا تو المسطره استغليتها باش قست ال longueur نتاع ال sac à dos، معناتها presque 40 سنتيمتر، والعرض نتاعها زاد عريضه، donc تهز بالكدا بالكدا، معناتها تقريبا 35 هكاكا، خاطر عريضه. انصروا لها كيفاش مع الحوايج وكل تولي rembourrée. بالحق معناتها حاجة تاخذوها تربحوها، على خاطر ما نخير عليها شيء. La marque Gemus نعرفها في ال qualité نتاع ال tissu، حتى كان تاخذ حاجة تجرحها ما تتجرحش، كان تتمسخ تتمسح، ما تتقطعش، les fermetures super glissantes. سومها 75 دينار. الموديل هذايا الروج ها في ال noir كان تحبوا تشوفوه زاد مزيان برشا، مضخم برشا، 75 دينار. Sinon ال modèle تقدموا جيان اوسع نتصور شوية من ال Gemus Light، 65 دينار، بالطبيعة مع les trousseaux، rien à dire. به جيان، احنا وقايت. نحب نذكر معناها العباد اللي خلطوا علينا توا، نقدموا لكم des sacs à dos de la marque Gemus. كما قلت من بكري، العودة المدرسية على الابواب، علاش ما تاخذوش حاجة de qualité تدوم لكم لصغيراتكم وليكم انتوما؟ نقدموهم لكم بسوم اللي قدامي انا Gemus Bagage 75 دينار، اللي قدام رحاب سومها. 65 دينار. بشنو يتميزوا les sacs à dos هذوما؟ فيهم les bretelles كما قاعدين تراو réglables، كل واحد شنو الطول نتاعو، معناها تستعمل كيما انت تحب. الظهر نتاعها les bretelles rembourrées كيما قاعدين تراو، ما توجعناش الكتف نتاعنا، ماهمش كلي رهيفين كلي فيسع يتقطعوا فيسع يوجعوا الكتف. ال dos matelassé، ال fermeture كيما حكينا عليها قبيله، ال fermeture نتاعها à glissière، voilà، donc تتحل تتسكر قداش من مرة ما يصير لها حتى شيء. Sinon هي très pratique، ال design نتاعها ياسر tendance. باش تتحصلوا عليها 71 84 74 05، تكون ال sac à dos هذيا قدام باب الدار من غير ما تخرج وتعب روحك وشمس وتفركس على sac à dos ما عجبتوش ودري شنو. حاجة هايلة برشا، تليفون بجنبك تهز وتجيك ال sac à dos هذيا قدام باب الدار. به جيهان، وقايد démonstration، خلينا نشوفوا معناتها اكثر détails على sac à dos المزيانين هذوما هكا، حتى ال couleur tellement معناتها مزيان يبرق la couleur، عجبوني برشا les sacs à dos Jumus. donc نشوفوا démonstration فيها اكثر détails على معناتها les dimensions و les couleurs والخصائص اللي يتمتعوا بها الكل les sacs à dos المزيانين هذوما. تبعونا، هنا راجعين، مازلت مواصلين معنا في قناة تونسنا. ال rentrée scolaire قربت وقيت باش تتحصل على des sacs à dos يدوموا مع صغيراتك أكثر، خفيف على الظهر وقويين في نفس الوقت. بالنسبة للعباد اللي مغرومين ب les randonnées واللي فركسوا على des sacs à dos يتمتعوا بال design وال robustesse en même temps، ما عليهم كان ب les cartables Jumus. عندكم الإمكانية باش تختاروا entre deux types de sac à dos، Jumus Light et Jumus Normal. Jumus Light تتمتع une variété de poches وفيها زادة siège de tablette sécurisé. Les fermetures sont super glissantes. La doublure intérieure مخدومة avec une pertinence، وما ننساوش ال finition en polyester واللي تعكس العناية الكبيرة اللي تصنعت بها ال cartable. Les bretelles et le dos matelassé يخليو les sacs à dos يتميزوا ب confort كبير malgré ال poids اللي فيها. Jumus Normal تتمتع بنفس les caractéristiques نتاع Jumus Light، juste تلقاو فيها siège نتاع PC، وفي الحجم Jumus Normal يرفع أكثر bagage avec un design aussi simple. Les deux types de sac à dos تتحصلوا عليهم مع trousseau assorti على ال couleur نتاع ال sac à dos نتاعكم، مستسعين، robustes en même temps. Les sacs à dos تنجموا تهزوهم من ال poignée نتاع ال portage اللي تلقاوها en dessus واللي تتمتع ب solidité قوية برشا كيما عودتكم la marque Jumus. Jumus، votre meilleur compagnon de voyage. رجعنا لكم مشاهدينا من بعد ما شفتوا démonstration اللي تعرفتوا فيها على ال sac à dos Jumus، les détails نتاعها الكل. توا يحضر معانا مسيو اسامه، هو ال sales manager نتاع la marque Jumus، جبناه باش يفسر لكم باكثر الحاجات اللي احنا ما قلناش عليهم. donc monsieur اسامه، مرحبا بك في Télé Achat تونسنا. Ça va؟ الحمد لله. donc monsieur اسامه، انت مش اول مرة تحضر معنا و la marque Jumus ماهيش اول مرة تحضر معنا. ديما وين فما nouvelle collection، فما حاجة de qualité، ديما نحبوا نقدموها لكم في Télé Achat تونسنا. donc نبداو نحكيو توا على la qualité قبل كل شيء. Alors la qualité، كيما déjà شفتوا قبل les valises، le tissu تاع الفاليز عملناه في les sacs à dos. Très c'est bien. bien simple. Donc ال qualité نتاع les valises تلقاها في les sacs à dos. معناها فاليز في modèle sac à dos. Exactement. يتهناو ويرتاحوا من الفاليز الاخرى هذيك. فما ساعات نلقاوهم في les marchés اللي يتكركروا ذوك، ما عرفتهم. Les sacs à dos chariot. Donc هذوكم فيسا ما يتكسروا خاطر ماهمش de qualité. Bien sûr، en plus l'infrastructure اللي عندنا في تونس كياسات مكسرة، donc بالحق ما تقلق ياسر، فهمت. Donc اسامه، هذوما كيما معناتها les valises polycarbonate و معناتها ال matière نتاع اللي تخلي ال sac à dos solide ومزيانه. لا، en fait نفسر لك، le polycarbonate c'est هذيك، c'est la valise en coque en fait. ما نعرفش كان تتذكروا ثم la valise عملناها ال Queen. اه d'accord، ال pack Queen. Pack Queen، on a pris le tissu نتاع le Queen en light. كيما لهنا le paquet ال Jumus en light. علاش؟ باش نعملوا sac à dos تجي يكون اخف. خفيفه. خاطر le tissu نتاع ال valise il est très très lourd، فهمت؟ Voilà، bien sûr ثم beaucoup de détails فيها الكرتابه، اللي هو par exemple لهنا ثم les bretelles réglables، عملناه مخشين على الظهر. على الظهر. D'accord. Confortable. اي، و ركزنا على هذايا. ما نعرفش كان ثبتوا لهنا. هذايا en fait خاطر à force ملي تهز الكرتابه. راهو ليه يجبد على الاخر، ماهوش ليه juste. à force من تجبد الكرتابه بالوقت تتقطع، donc عملنا لهنا renforcement. كي renforcement. voilà، renforcement باش تشد. مخيط معناتها avec pertinence. bien sûr. d'accord، معناتها الكرتابه جوميس باش تتقطع، هذه حكاية تنحيوها من جمله، على خاطر قد ما تعبيها وهي تتعبى بكدا بكدا، معناتها احنا عبيناها شوفوا كيما الكرتابه هذيا، rien à dire. معناتها ال côté نتاع انها باش تتقطع ولا تتشرق ولا حاجه، لا. sinon اسامه، فما des petits détails هكايا معناتها على المنظر، خاطر تو كل شيء داخل بعضه، معناتها ال look معناتها لازم كل شيء يبدا combiné باش الحاجة تخرج حلوه، surtout les sacs à dos، العباد يعملوا les randonnées والكل يحبوا رواحهم. اي bien sûr، شوف déjà sac à dos مجعول مش كان باش تقرا به ولا باش تمشي randonnée، تنجم حتى تسافر به. bien sûr. تحط فيه اوراقك من داخل، bien sûr tout ce qui est passeport وكل شيء، تحط فيه دبوزامات، تحط فيه حاجات، des trucs صغار، فهمت؟ باش يكون pratique على الاخر، d'accord؟ ثم plusieurs poches déjà، تشوف لهنا ثم واحدة من برا extérieure، واحدة اخرى من قدام، وثم deux autres من تالي. بارك الله، برشا حاجات، معناتها اي حاجة تحبوا تحطوها selon انتم choix نتاعكم. bien sûr حاجات précieuses تحطوهم en dedans، sinon فما برشا معناتها زاد هذوما حلوين برشا، اذا كان يحب واحد يحط une bouteille ولا jus ولا حاجة en boîte. سومها 75 دينار. هذه اللي كان اسامة يعمل في démonstration معناتها concernant الجيموس لايت، هكا اسمها خاطر خفيفة برشا، اسمها معناتها جيموس لايت على خاطر كما قال matière اللي مصنوعة بها خفيفة برشا، ومعناتها en parallèle elle est très renforcée، معناتها ماهيش باش تتقطع، و pratique و confortable en même temps. sinon ال modèle اللي قدام جيهان؟ الموديل الثاني هو ال modèle plus simple bien sûr. هذايا c'est un tissu de qualité 600D، معناتها le nombre de nœuds اللي في وسطها، اللي في وسط ال tissu، هو اللي يخليه déjà هذايا il est plus rigide. bien sûr فيه les bretelles de portage، la même qualité que le light. Mais encore il est plus simple. لهنا عندنا مثالي un autre compartiment اللي هو qui sert à mettre un ordinateur. معناتها c'est un plus. Voilà. D'accord. D'accord. نجم نحطوا فيها زاد التابليت. وال dos نتاعها matelassé. Bien sûr, oui. العباد معناها يمشي في بالهم معناها عندك PC في ظهرك، معناها ظهرك. ماهوش قماش صافي، كله matelassé. الداخل كله matelassé. donc هذه حاجة تميز les sacs à dos هذوما de la marque جوموس. ال sac à dos اللي قدامي سومها 65 دينار، وال sac à dos اللي قدامي رحاب سومها 75 دينار. باهي مسيو اسامه، فماشي point اخرى تحب تحكي فيها؟ فماشي حاجه؟ احنا حكينا على الحاجات اللي تميز ال sac à dos هذه، قداش فيها من حاجات باهيه، احنا كنا ذكرناهم قبل démonstration. sinon donc la marque جوموس، اللي ما شافوهيش قبل ولا توا يراوها، donc la marque جوموس ماركة تونسيه. bien sûr, oui. وهي حاجة اللي تميز les sacs à dos هذوما، احنا نفرحوا كي نلقاو كلهم حاجة مصنوعين في تونس. الكلهم مصنوعين في تونس مش شنوة. ديما الناس تزرب الحاجة رخيصة وشنوة، تشريها شهر شهرين ولدك يرجع لك في ال sac à dos مقطعه وكتبته كرارسو في يديه. معناها تشري حاجة de marque، la marque جوموس توزع في العالم الكل، donc وتوصل لك قدام باب الدار، فماشي اكثر من الدلال هذايا. وسومها 65 دينار ال sac à dos اللي قدامي. انا حكيت على الصغار خاطر هما اكثر عباد، اكثر معناها ناس اللي يهتكوا والديهم ب les sacs à dos، باش sac à dos في وسط العام. اي صحيح، فما مشكلة هي تصير كل عام، الوالدين مساكن يتقلقوا بالحكاية les sacs à dos، كل شهرين sac à dos، كل شهرين sac à dos. donc on a essayé de faire le maximum باش نعملوا un sac à dos اللي يكون قوي واسع. ويحاول يشد le maximum possible ويكون renforcé من اللوطه coincé على جناب. حاولنا باش نعملوا une petite astuce في ال sac à dos اللي هي une plaque pour protéger les bords. Voilà. Voilà، باش ما تتنقبش ال sac من les coins، باش من كثرة الكتابات والكرارس ولا حاجه، صغيرات نتاعنا يتعبوا من الهزين، donc تتنقبلهم زيد كيف كيف من الرزان. donc هي خفيفة وفي نفس الوقت متينة ال matière اللي مصنوعة بها ال sac à dos هذيا. نعاود نفكر، 71 84 74 05 هو numéro التليفون اللي تكلمونا عليه باش تتحصلوا على sac à dos هذوما. sinon الفيسبوك تيلي. Télé Achat تونسنا في message privé، الاسم واللقب واحنا ونمرو التليفون باش نكلموكم عليه. Donc مشاهدينا، 75 دينار concernant Gemus Light، 65 دينار Gemus normal. Les deux معناتها حلوين برشا، ما نخير واحدة على واحده، juste واحدة معناتها هكا plus simple وترفع اكثر شويه. هذه فيها معناتها design un peu spécifique هكايا. اذا كنت تحب روحك spécial شويه، مزيانه ال Gemus Light. انا عجبتني، هذاك علاش اخترت نقدمها. donc كلمونا على وسائل الاتصال المتاحة على شاشة التلفزيون. احنا مواصلين في Télé Achat تونسنا مع فقره اخرى، donc خليكم ما تبعدوش، مازلنا مواصلين.